مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من أرب ومن أجم. Muhammad is the Sayyid of the two worlds and the two groups, and the guide of both the Arabs and the non-Arabs. مربيرنا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم. نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم. He is our prophet, commanding the right and forbidding the wrong, and there is none more true in words, saying yes, haram. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مبتهم. He called us to the path of Allah, and those who cling to Him have held the rope of Allah so tight that it would never break. فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم. فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم. He surpasses all the prophets in خلق and خلق. None could reach his rank in knowledge and in generosity. فمبلغ العلم فيه أناه بشر وأناه خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي